السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ شوفوا هذه الأكلة الجديدة، شفتها بالإنستغرام، قلت لازم نسويها نجربها، وطلعت طعمها تجنن. شوفوا طريقتها كلش سهلة، وإن شاء الله تجربوها وتعطوني رأيكم. قرنابيطة كبيرة سلقتها تقريبا 10 دقايق وقلبتها من الجهتين، وبعدين زبدة دايبة ضفت عليها كرفس أو تسمونه كزبر كيفكم، وثوم وبهارات. راح اكتب لكم البهارات تحت الفيديو. نغلف القرنابيط بالصلصة ونخليها بالفرن اقل شي نص ساعة على النار فوق حتى تنشوي. وهذه الصلصة اللي هي طحينة او راشي، نص ليمونة ونص كوب مي، واخلطهم كل زين على ما يتغير قوامهم، واغلفها بيها، تنطيها طعم كلش رهيب. بعدين نزينها بالجوز ودبس رمان وحبات الرمان للتزيين، هيك الشكل حلو. واخر شي بعدين نحط شوي عصرة ليمونة، والطعم والريحة كلش كلش حلوة. جربوها وانطوني رايكم. طبعا بعد لازم وهي حارة ناكلها. كانت كلش حلوة، ألف عافية علينا وعليكم.